السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الشليليبه كحلة كما كتشوفوا على الصورة. القميص ديالها يعني اللوين ديالو جا غزال معاها. هذا هو الفولار ديالها. فولار البنات ما بانش اللون ديالو، فحتى هو فيه اللون ديال القميص ومع دوك الالوان يعني جا غزال. هذه هي الخديمه الجلابه، هنا يمكن باينة. المهم غنديرها لكم في المانكا وتشوفوها اكثر. وحطيت معاه هنايا هاد المكينه، هاد الدايدرات يعني الاكسسوارات ديال اللبسه باش تلبسيها يعني تبان خفيفة وفي نفس الوقت يعني انيقه. نتمنىها تعجبكم. هنايا القميص simple هذا دايرة الجلابه اخرى، ولكن الا كانت عندك جلابه في لون واحد يعني كيتواتى معاها، فهاد الكحله يعني تواتى معاها. هذه هي الخدمة ديالها، هابطة حتى لتحت وعندها الفتيحات في الجناب، والفتيحات في الجناب يعني تيبان القميص في هاد اللوين، فهي جات غزاله. نتمنىها تعجبكم وكملوا الفيديو حتى الاخير، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.